شلونك حبيبي؟ اهلا وسهلا بك عزيزي، تفضل، شلون تحب اخدمك؟ قلبي، بس عندي مشكلة بالاتصال. اي نعم عزيزي، شو المشكلة اللي تواجه حضرتك؟ نعم، يعني لما شعار ماكو يا شعار سمال ابد لما هاز سمال شات. عفوا عزيزي، صوتك غير واضح. لا، يمك، يعني وياك جاي احكي. لما شو اسمه الاتصال وياه ماكو راس ياسه، بس لما هذا ماكو راس اسه. عزيزي، انت تتصل على ارقام اسيا؟ شلون حبيبي؟ ايه، ارقام اسيا. اي نعم، شنو المشكلة اللي تواجهها؟ المشكلة انه لما تتصل على شوف ماكو ياس شاس ابد لما هاس شاس. صوتك غير واضح، ممكن توضح لي المشكلة عزيزي؟ انتظرني بس، خل اطلع برا حتى يصير صوتي واضح.